هاد الفضيحة هذه، وشو ما قدروش ينظموا la Coupe d'Afrique بوحدهم، والمغرب نظم لهم la Coupe d'Afrique في 9 ديال الملاعب، طلع لهم البارة. mais الناس هادو ناس غبياء، الناس هادو ديال المصالح اخويا، حتى انت دير معاهم مصلحة. انا ما ننظم لكمش، ما نجيب مقابلات عندي، عاد ديروا ماتشاتكم ونمشي نلعب عندكم. عندي منتخب قوي، نرفد اللعابه ونمشي نلعب تما. نهار يجي la Coupe d'Afrique الجاية ديال 2027، نشد الوداد والرجاء والجيش ونشد الفراقي الكبار ونجمع لهم المنتخب ديال المحليين ونمشي نشارك باش نوض معاهم الصباط والبونيه. اليوم شفنا المقابلة ديال الوداد، لعبه في الملعب ديال مازيمبي، حكم تكرفس عليهم ديال الصح، حكم ديال تكرفس على الوداد اليوم. علاش؟ لانه راكم تعرفوا درك الناس، دوك اللعابه ديال المغرب خصهم يكونوا قافزين. انا والله القسم نضربوا في الماتش ولا ننسحب. علاش تكرفس عليه؟ علاش؟ وفين راه ال capitaine d'équipe؟ تخيلوا حكم يعطي صفرة الحارس وموراها واحد شوية يجبرها بانه عنده صفرة باش يخرجوا بالحمراء، يقول لهم لا لا، عطاها المدافع.